هلا بابي عم بودع البنات لانه بده يروح baby كيتي. يلبس. هني هلا وقت نومن. baby موريو. حتشتاقوا لبابا؟ تشتاق لبابا؟ no. شو يا ماما؟ لك عملت ايديها. انت عارفة ان انا رايح؟ حبيبي. حبيبي روحي معه. انت عارفة ان انا رايح ولا مش فارقة معك انت؟ انت مش فارقة معايا بابا الناس. رايح. شو في؟ بابا بابا رايح. شو بدك؟ bye يا شو بدك؟ ماريا. شو بدك؟ no no تحت على الارض. يلا قولوا له bye لبابا. بدك تنامي حد مالك؟ قولي له bye. ايه. قالت لك bye هي دغري. bye. قولوا bye كوكا. لبابا. مبسوطة انه رايح بابا؟ قولي له bye عادي. انت شو ماريا يا عم عمري؟ تبكي. قولي bye لبابا. انت شو يا عمري؟ no. قولي له bye لبابا. bye. bye بابا. قولي له الله والنبي خلينا نشتاق لك. يا عمري. وهون عم تبكي بدها تضلها مع بابي. شو يا كوكا راحت عليكي؟ لوين رايحة؟ لوين؟ من غير شر، من غير شر. dance. يوم الأولاد نايمين حدي، بما إنه بيون سافر، فاقدين الخمسة نايمين بالأوضة. يا baby. خلي ساسين، انت ساسين. اشتاق لك يا بابا، اشتاق لك يا عمري. حبيبي بابي، يلا بوسيها يا كوكا يا عمري. بدها تبوسك يا ماما، ما حتقشطك التاتين، بدها تبوسك. هلا بدها تقشطها التاتين، قشطتها التاتين. ليش؟ معك تاتين بتمك. يلا عطيته بابا، بابا بده يمشي. يلا يلا يا ماما تعبت بابا. خلاص خلاص محمد علي، هي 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 بابا بابا، لا تعمل هيك بابا بابا، خلص يا حبيبي. ليش ليش ليش؟ يا بابا مسافر لانه عندي شغل يا حبيبي. خلص يا عمري خلص. خلص مش حيطول كثير هاي المرة. لا تطول. حجرب ما طول يا عمري. 1 month وكتير. قبل 2 months، less than 2 months، okay. يلا عبوطة لبابا. 15 days. مثلا 45 days يعني. محمد علي انت الكبير هون. You are the guy of the family. Be strong. هلا رايح. ايه تمشي. قل له ينتبه اخواته ويهتم فيهم. بابا انتبهي له بابا. Don't worry. شو اماني يا قلبي بين ايديك. شو بنت زوجي هي؟ هول كوكا وماريا ناموا قبل ما يروح البابي. كوكا يا حبيبي، ماريا bye يا قمري. يلا علي تعال قول bye لبابا. bye بابي. لا. شو baby، ما طولت هالمرة، رح اشتاق لكم.